طيب من ضمن المواقع اللي انت ممكن تستخدمها عشان تعمل فويس كلوننج. يعني ايه فويس كلوننج؟ يعني تقول كلام بصوت حد معين، تخلي محمد مثلا صلاح يتكلم على لسانك، تقول جمله تخلي الليمبي هو اللي يقولها، وهكذا. تمام. فممكن تيجي عند الموقع ده اللي اسمه فيش اوديو، تعمل ديسكفري. تمام. تيجي هنا تختار في اللغه مثلا العربيه، هتلاقي اشخاص كتير جدا موجودين. تقدر تشوف مثلا ده صوت السيسي مثلا. أيها المصريون الأعزاء، إن مصر تمضي بخطى ثابتة نحو تمام. التنمية والتقدم، فانت ممكن نعمل ليل نهار من أجل تدور بناء على محمد مستقبل أفضل صلاح بس يا مثلا، عم انت لهؤلاء. الموضوع التحديات مختلف كثيرة خالص. ولكن إرادة المصريين فاقول له مثلا أقوى. انا هعمل يوز للفيديو للصوت ده. فلما تيجي تشغل كده، تعالى نحط نفس الجملة اللي احنا كنا عاوزين نقولها، وفي أحد الأزقة وكذا، بس بصوت الليمب. تمام. ترجع بقى هنا وتقول له generate. هي generate. طبعا محتاجين ندخل continue with email. تقريبا كنت داخل قبل كده. تعالى نعمل ايميل جديد ندخل بيه. ناخد هنا، نرجع كده نعمل account go to create، نحط الايميل بتاعنا واقول له continue. وقال لي بعت لك verification code، اقول له ماشي. اجي هنا اقول له تشيك الميل. هقف هنا لقيته هو مفيش اوديو، لقيته ان هو بعت لي. فناخد الكلام ده، نرجع هنا نقول له continue. واللي اكتب اي باسورد، هكتب باسورد، او ممكن استخدم اي باسورد كان قديم عندي، او اكتب باسورد جديد، مفيش مشكلة. مانج. ماشي، خلينا نكتب احنا الباسورد بتاعنا اللي احنا نكتبه كل مرة. اقول له register الايميل user already exists. طيب احنا بعد ما يقبل الايميل قال لك اليوزر موجود اصلا، فنعمل بايميل تاني مختلف، مفيش مشكلة. هنشوف هو هيقبل الايميل ده ولا لأ. continue. دومين مش مقبول، هنرجع نغير الايميل ده. وياخده كوبي، وارجع اعمل له، وهكذا. علي بعت لك برضو كود. اجي هنا اقول له تشيك الميل، هاخد الباسورد، هرجع احطه هنا، اقول له continue. suggest strong password، اقول له use strong password، اقول له register with email user already exists. طيب ما هو شكله هيتعبنا. طيب عشان كده نعمل ايه؟ نرجع لورا. هو طبعا يعني محتاج منك ان انت ايه، تبقى عندك طولة بال. فهنكتب ايه الايميل الاساسي بتاعنا ونعمل بيه. تمام. هرجع هنا بقى، دي جيميل، ارجع كده، ادي الفيش اوديو، ادي الباسورد. اقول له continue، اقول له الايميل باسورد. تمام. وريجستر الايميل بتاعنا. تمام كده فتح معانا. في هنجيب الجملة بتاعتنا اللي احنا كنا عاوزين نقولها بصوت الليمبي، واللي هي دي.
ظهر لنا هنا generate free trial. ماشي، مش عاوزين نختار أي حاجة من كل ده. يعمل generating. في أحد أزقة القاهرة القديمة ولد حلم وسط الضجيج، طفل لم يملك إلا الفضول والموبايل القديم تمام، فده بصوت محمد سعد، فأنت ممكن تنزله وهكذا بقى. ممكن تختار أي صوت. أنت ممكن أنت بقى تعمل كلونينج، يعني تيجي عند كلونينج هنا وأنت اللي تضيف الصوت اللي هيتدرب عليه. تعمل انسيرت لصوت معين هنا وتقول له كرييت، فهيبدأ يقلد الصوت. ممكن يبقى صوتك انت، صوت ممثل تاني، وهكذا. تمام، كل اللي انت تعمله بس هتختار الصورة عشان تبقى زي الصورة اللي احنا شفناها دي، اي صورة يعني عشان تبقى معروفة، وهتكتب اسم الشخصية، مثلا ده صوت محمد صلاح، ده صوت السيسي، ده صوت اي حد ما. وبعد كده هتبدأ ترفع الفيديو بتاعك او تعمل ريكورد انت لو انت عاوز تكلون صوتك انت. بعد كده كرييت بي، عندك كده صوت اي حد ممكن يستخدمه. هتلاقي يخش عند الديسكفري ده ويروح للاصوات بتاعه العربيه، هتلاقي كل الاصوات دي الناس عاملاها. فانت برضو نفس الكلام، تقدر تعمل صوت بنفسك او تقدر تستخدم صوت من الاصوات اللي موجوده. تمام.